ضبط للإيقاع لحظات قبل أن يأخذ كل مكانه بدار الأوبرا التي تحتضن أول سهرة من ليالي رمضان، برنامج متنوع يضمن متعة العائلة الحاضرة. برنامج ثري اللي هو غني، يبدا في اليوم 21 ماي 2018 وينتهي ان شاء الله بالصحة والهنا في 11 جوان 2018. وحنا حبيناه يعني يكون ثري متكامل. كمال عزيز ومحمد راوي أحيا السهرة الأولى من ليالي رمضان، تألق فأمتع بباقة متنوعة من تراث الأغنية الشعبية. حفلات هذوما on donne l'occasion les familles اللي يجيو يسهروا، اللي ما عندهمش l'occasion باش يحضرونا في العراس يجوا يعني الحفلات هذوما. جمهور ذواق، الجمهور يعني واش تعطي له حاجة مليحة يتلقاها يعني.